السلام عليكم. دائما مع الفنان والحرفي والشاعر متعدد المواهب جلول حساني من بلدية الحنايا ولاية تلمسان. يا سبحان الله، أنا كنت نحلم في الصغر بعد ما خدمت خدمتي في العسكر، وكنت شيء من أشبال الطورة، وخرجت وخدمت في الجيش الوطني الشعبي حتى مليت، وخرجت عاود وليت في التكوين المهني، قريت في الحرف التقليدية والفنية، وحلمت وكنت نوجد الأعمال تاعي، دائما نوجد الأعمال تاعي، والفكرة اللي تجيني نكتبها ونوجدها، والاختراعات نخدم وندير les maquettes ونوجد. كنت نوجد المشاريع، وعندي المشاريع، مشاريع فنية وحرفية وثقافية موجدها، عندي كل الأعمال. حلمت في صغري وأنا نوجد، وقعدت نقول معليش معليش، دوك يجي الوقت، دوك يجيو الرجال، دوك يجيو هاد الناس اللي يبغيو هاد الوطن. ولكن جبرت روحي غير أنا اللي نحب الوطن هذا، ما قدرتش نبيع بلادي. كانت عندي عدة مناسبات وعدة فرص باش نقدر نبيع بلادي ونبيع ضميري ونبيع أعمالي، ولكن للأسف أنا درك راني كبرت وقعدت دايما شاد في هذاك الخيط، شاد في هذاك الخيط اللي كان هذاك الخيط راشي، وأنا كنت حاسبها خيط، كنت حاسب فيه الأمل، وكنت نقول كاين ولاد بلادي وكاين الرجال اللي يوقفوا معانا. نضريت، حلمت بزاف، كنت نحلم في الليل، وليت زدت النهار نحلم في النهار، ونجمع مع الناس ونقول لهم اني داير وداير وعندي، ودرك نطيح في الرجال، ودرك نطيح في الناس اللي يبغيو هذا الوطن، اللي يبغيو هذا الوطن ويعاونونا ونوقفوا حتى حنا نوقفوا بلادنا. ولكن كنا حنا كما نقول لك، كنا حنا بالمغرف للفم وهما بالعود للعين. كنا بالمغرف للفم وهما بالعود للعين. شحال حلمت وشحال بكيت وشحال سهرت الليالي وشحال كتبت وشحال وجدت، ومازال الاعمال تاعي مكدسه الى يومنا هذا، ولا احد ولا واحد من الناس ما جبرش، حتى الناس الوطنيين كانوا اشباه الوطنيين ويقول لك حنا رانا معاك ونعاونوك ونوقفوا معاك، ولكن من ما يجبرش فيك الفايدة وما يجبرش فيك الماكلة يقيسك. علاش هذا الظلم؟ علاش يا ناس تقولوا احنا وطنيين وانتم حطمتوا هذا الوطن هذا، حطمتوا الناس اللي عندهم الافكار. سبحان الله، انا ربي عطاني عندي اختراعات، والله لا عندي 16 اختراع، ولا ما كذبتوني روح تشوف. عندي عده مشاريع عالمية في الثقافة وفي الفن والصناعة التقليدية، وعندي، ولا كذبتوني روحوا تشوفوا. يا اللي تخافوا ربي، يا اللي تقولوا احنا نبغيو الوطن، عندي عدة أعمال، ها هي راكم كما راكم تشوفوا فيها. عندي عدة أعمال في الصناعة التقليدية وفي الحرف والفنون التشكيلية والحنة والخياطة والجلد والسرج والنحاس وجميع الأعمال. سبحان الله، حتى واحد ما سقسى عليا وحتى واحد ما بغى يهم هذاك. صح أنا تكرهني، أنا حسن جلول تكرهني، صحة ربي خلقني وبينك بين مولاك، والله ما نسمح لك تكرهني. ماشي انا خلقت روحي وماشي انا اللي درتي، ربي هو اللي جابني، بصح والله ما نسمح لك. ولكن الاعمال اللي عطاهاني ربي، علاش انا ما نقدرش نعلمها للناس؟ علاش ربي انا نحوس على ربي اللي يحاسبني؟ ربي اللهم اني بلغت، اللهم اني بلغت، اللهم اني بلغت. عندي الاعمال، عندي في النحاس والسرج والجلد والخياطه، وعندي في الرسم، وعندي في الزخرفه، وعندي في الخط، وعندي في فنون تشكيليه، وعندي في الشعر الملحون والحداثي، وعندي عده اعمال. يا عباد الله، علاش هذا التحطيم؟ علاش؟ سبحان الله، حنا عييت نجري وقدمت الاعمال تاعي، ويجيك بواحد ما هذاك يزيد يبلع لك الابواب. علاش؟ كاع الحلم تاعي راح، كاع الحلم تاعي راح. انا كبرت درك ما جبرتش كيفاش نقدم. انا درك والله لو كان يطلبوني اليهود، والله اليهود نمشي نبدل، لو كان شهر تبقى في حياتي، لو كان سمانه تبقى في حياتي، والله غير نبيع الاعمال تاعي ونبيع هذا الوطن، خاطر كرهتونا في هذا البلاد هذه. ما قدرتش في ال sabotage هذا، هذا التهميش هذا، هذا اللامبالاة، هذا الكره وهذا الكراهية لهذا الوطن. ماشي ليا انا. الوطن اللي سال فيا انا، هذا الوطن اللي سال فيا، ما تسالش فيا انت ولا واحد اخر. هذا الوطن علاش تستناونا غير لا باش نهار اللي نديرو غلطه تاع والو تجيو تتهمونا، مانيش عارف باش، وباش تجيو تشوفوا بالاعمال تاعي اللي عندي، اللي سبحان الله عندي 36 حرفه، 36 ميزيريه، حتى وليت قريب وليت نطلب يا عباد الله، وما كاش اللي يرحمك، غير اللي يجي يتهكم عليك، غير اللي يجي واش انت شكون، انت وشكون كذا. سبحان الله لو كان درنا، انا خدمت عده اعمال والله لو كان جات عند القول كان راني رافدين بالسما. دروك عندنا في الحي تاع 240 سكن في الحنايا، والله الا عييت نجري باش نرسم الحي ونبنتر ونديسيني، والله الا راني نجري والله باطل، غير باش نخدم باطل. والله ما بغى واحد يعاونني، لا حتى مسؤول، حتى واحد ما بغى يعاونني. والله الا راني في الحي تاعنا رسمت عندي الدار تاعي، عدلتها وعدلت ورسمت واحد هذاك بالمقدور تاعي، ولكن بغيت باش الحي نديره كنموذج. والله الا بعثت وهدرت وكاع الناس قلت لهم عييت نجري غير باش نخدم الحي تاعي، باش نرسمه ونزوقه. لو كان في بلاد واحدة اخرى والله لو كان راهم رافديني في السماء، وحنا هنا يشوفوا فيك ويتهكموا عليك ويتنمروا عليك ويديروا لك كل شيء. سبحان الله انا مليت، انا كرهت هاد الدولة هادي، كرهتها، بلادي كرهتها، داري كرهتها، ولادي كرهتهم، عبت روحي عبتها. سبحان الله لو كان ما عندي والو قال ودي ما عندي والو، ما عندكش حتى حاجة، ما عندي والو، نسكت نبلع فمي. بصح ربي عطاني، ربي غدوه يحاسبني، ربي يحاسبني ماشي تحاسبني انت. سبحان الله الاذاعة تبلعت في وجهي، الاذاعة تانيك عندهم واحد الرهج في تلمسان اللي يحقدوا على الناس، يبغيك يفوتك ما يبغيكش والله ما يسمع بيك. مديري الثقافة كيف كيف، المدير اللي يجي مخلاف مدير واحد اللي نشهد له ولا زوج تاع المدراء، بوعلي حسن، بوكلي حسن، وكيقول لها الاستاذ ولا علينا مخلف. هادو المدير هذا اللي جا تاع بودفله زاد كاع كلخلها والديها، زاد كاع حط من الفنانين كاع اللي عنده شي هذاك، وزيد عاد جرا surtout كرهته وكرهت الثقافة تاع تلمسان. نهار اللي جا داك اليهودي، جا داك اليهودي من اصل تلمساني اللي كان بقى غير باش يركع له. سبحان الله هو يجري له دايرة فوق راسه، وداروا لها خرجوا لها الكواغ تاعه والحلويات ودار لها، نقول لك داروا له قيمة قد السخط، تقول رئيس جال تلمسان، وداروا له سهره فنية يا عباد الله، خسروا مدراهم الثقافة تاع تلمسان، وكبروا به وربطوه وكل شيء. علاش جاي باش يخرج كواغطه؟ سبحان الله شكون هو الوطني؟ انا كرهت بلادي كرهتها. سبحان الله شكون هو الحركي؟ انا ولا هو؟ علاش ما يعاونش الفنان؟ علاش ما يوقفش مع الفنان؟ بالرغم اللي عندنا عده مشاريع ما بغاش حتى يسمع لي. جيت نقدم الاعمال تاعي ما بغاش يسمع لي. سبحان الله كرهت صاي، ما بقاليش. واش راه باقي لي دروك؟ ما باقي لي والو، مليت صاي، باقي لي الاعمال تاعي راها متراكمه، هادي فوق هادي، وجريت والله ما نسمع حتى الواحد. الوالي وما ادراك من الوالي تلمسان اللي مشيت له والله ما بغى يسمع لي. علاش؟ لخاطر مانيش عارف واش راهم كاتبين له، واش راهم شاهدين عليا، واش راهم مزورين له. والله حتى الهضرة ما بغاش يهضر معايا، وزاد قال لي انت راك في عالم اخر. لا يا سيد الولي، انا راني هنا وحاضر هنا وقلبي كلاني على هذا الوطن هذا، ولكن انا مانيش حركي، انا ما نجيش ونبيع لك، انا ما نجيش ونركع لك. ربي عطاني عده حرف، عطاني عده صناعة، عده اختراعات، حكم، عندي كل شيء. والله ما على بالي بك لا انت ولا واحد اخر مات. ولكن الظلم هذا والله ما نسمح لكم. الاعمال تاعي ستشهد عليكم يوما نهار اللي نمشي والله تحاسبكم الاعمال تاعي، خاطر الاعمال انا ما خونتهاش وجبتها بعرق جبيني وعطاهاني ربي. والله ربي سيحاسبكم، والله سيحاسبكم. الاعمال تاعي انا ميت وانتم ميتون، ونتلاقاو ان شاء الله عند ربي. والله نحاسبك بالصغيره والكبيرة يا والي ولاية تلمسان، يا رئيس دائرة الحنايا، يا بلدية الحنايا، يا مسؤولي بلدية الحنايا، والله ما نسمح لكم. ودرك لو كانت تجيني فرصة في آخر العمر تاعي والله غير نبيع الأمل تاعي، والله ما راني قاعدة، والله ما نسمح لكم. وهذا الفيديو. هذا الفيديو باش يبقى للتاريخ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.